أنا باعتبر إن الحملة الانتخابية عندي تعتبر هي حملة كبيرة، وفي نفس الوقت حملة منقسمة لفرعين. الحملة الكبيرة، الحملة اللي بتتكلم في كل المشاكل الاجتماعية، سواء صحة أو تعليم أو عمل أو البنية التحتية أو المشاكل الخاصة بالمحافظة عموما أو الجهة التنفيذية في المحافظة، من بقى صرف صحي ومشاكل المية المعتادة اللي موجودة بقت في البحر الأحمر. ودي مشاكل على ما أعتقد إن أي مرشح هيتكلم فيها، لأن الكلام فيها بيبقى كلام بالعرض. ممكن ما يبقاش الحلول موجوده قد ما المشاكل موجوده، فاي حد فينا هيتكلم في المشاكل دي هتبقى مشاكل معتاده. والملفين اللي عندي الخاصين يعتبروا ملف راس غارب وملف الغردقه بالاخص، لان انا شايف ان المشاكل في راس غارب وحلولها غير مشاكل الغردقه وحلولها. ده ليه؟ ده لان مدينه راس غارب هي مدينه تعتبر فيها تلت الانتاج الطاقي في مصر، فهي تعتبر مدينه كبيره جدا جدا في الانتاج الخاص بالغاز وبالبترول وبطاقه الرياح. زي ما احنا عارفين اللي فيها مزارع كبيره دلوقتي داخله في حوالي 150 ميجا لانتاج الكهرباء من طاقه الرياح. ولسه احنا في صدد انشاء، الدوله في صدد انشاء 500 ميجا خاصه بطاقه الرياح. ده يعني بنتكلم في استثمار مهول. غير كده الاستثمارات اللي جايه سواء بقى من هيدروجين اخضر او امونيا في الانتاج الطاقه الجديده والمتجدده. كل ده محتاج ان اهل راس غارب يلمسوه ويحسوه وكمان يشتغلوا فيه.